اليوم رح نحكي عن بعض الأخطاء العلمية والأفكار الضارة اللي عم تدرس بالجامعات بسوريا بالمواضيع اللي بتتعلق بالمثلية وبعض ممارسات الجنسية التانية، لأنه طب النفس هو سلطة معرفية والأفكار اللي بيطرحها بتأثر بشكل مباشر على حياة الناس. معظم المرضى المثليين بلحظة دخولهم من الباب يمكن تشخيصهم بشكل صحيح بنسبة 95%. من وين اجت فكرة الطبيعي والشاذ وكيف فاتت بالمجتمع واعتبرت حقيقة علمية ثابتة؟ بالقرن ال19 بلش الطب يصنف الأفعال الجنسية بطبيعية وغير طبيعية بحسب أفكار اجتماعية غير علمية، مثل إنه أي فعل جنسي ما بيودي للتكاثر غير طبيعي، أو أفكار تانية جنسوية مبنية على التمييز بين الرجال والمرأة مثل الغريزة الذكرية والغريزة الأنثوية اللي حكينا عنه الحلقة الماضية، يلي بتفترض إنه الغريزة الذكرية هي غريزة عنيفة وقوية وما بتتوقف، وإنه الغريزة الأنثوية هي غريزة رقيقة والمرأة ما عندها رغبة جنسية، عندها بس رقة وعواطف، فالرجال هو اللي بينط عليها، وهذا الشكل الطبيعي للسكس. وبلشوا أطباء النفس يصنفوا الأفعال الجنسية اللي ضمن معاييرهم غير طبيعية ويطلعوا لها تشخيصات مفصلة ويسموها انحرافات. ومن الأطباء اللي بلشوا هاي التصنيفات هو الطبيب فون كرافت إبينغ. هاي الأفكار تغيرت مع الوقت، بس لهلأ ببعض الجامعات لساتها عم تدرس كحقيقة ثابتة، ومنهم الجامعات السورية. بجامعة حلب كلية الطب الشرعي لهلا عم يتم التأكيد على هي الأفكار. الرجل بيحتاج لما يشوف المرأة بالزلط، المرأة بتحتاج لما تشوف الرجال بالزلط، بس مو بس هيك، كمان لما تشوف عطفه وقوته والإطراء والمديح لها، وهذا بشكل طبيعي بيؤدي لإدخال القضيب بالمهبل. يعني يا بتشوفه أو هذا هو، لا هو بيشوفها بالزلط بيتحدش. بما أنه بالقرن ال19 كان أي شيء مخالف لهي القواعد مرفوض، فصاروا أطباء النفس يعتبروا إنه هون في مشكلة بدهم يلاقوا لها سبب، وصاروا بدهم يثبتوا إنه هالشيء مرض، فبلشوا يعملوا دراساتهم على حالات فردية لأشخاص عندهم من الأساس تحديات نفسية، ويربطوا هي السلوكيات الجنسية الموصومة اجتماعياً بالتحديات النفسية اللي كمان موصومة اجتماعياً. ببداية الخمسينات اجى عالم الجنس كينزي وعمل دراساته على شرائح واسعة وأعداد كبيرة من البشر، وأغلبهم عايشين حياة مرضية، وتبين إنه هي السلوكيات هي سلوكيات شائعة. وهيك كمان تبين للأشخاص يلي عم بيقولوا إنه هي السلوكيات غير طبيعية لأنها نادرة إنهم غلطانين. بس لهلأ بسوريا لساتها النظريات القديمة عم تتدرس، متجاهلين تماماً كل التغيير يلي صار على مدى سنين. وهؤلاء المثليون ذكوراً وإناثاً عصابيون بكل ما في هذه الكلمة من معنى. أعراض المثلية: ارتكاسات رعب وقلق، معاناة عصابية، تحدث توجهات جنسية مثلية عند بعض السيكوباثيين، أعراض ذهانية، فصام أو بعض الاضطرابات التوهمية المزمنة. تفسيرات المقترحة للمثلية الجنسية: مرضى النفاس وثنائيي القطب والتخلف العقلي وبعض اضطرابات الشخصية قد يكونون مثليين. قد لا. ومع مرور الوقت صار التحليل النفسي يطلع نظريات جديدة لحتى يلاقي أسباب للمثلية، مثل إنه في خلل بالعائلة خلى الشخص تخلق عنده هاي المشكلة، مثل دور الأب والأم بالتربية والديناميكية بيناتهم يلي ما بتطابق الطبيعي، أو إنه المثلي بيعيش بعائلة بتسيطر فيها النساء وبيغيب فيها دور الأب وبيكون ضعيف أو منفصل أو سادي. طبعاً هي كلها نظريات ما لها أي إثبات علمي، بس عم تدرس بجامعات سوريا. يجب تربية الطفل على الاقتناع بجنسه والتعامل معه على أنه صبي أو بنت في طريقة لبسه وحركاته ومشيته. يجب أن يكون الأب رمز الرجولة والأم رمز الحنان والحب. يتوجب تعليم الطفل يتعامل مع جنسه والجنس الآخر. غياب الأب وتعلق شديد بأمه. تعلق الطفل مبالغ بأبويه وخاصة أمه، يعني لازم أمه تكون بلاها يشو الأم. وغياب الأب، وجود أمه ووجود أبوه. هاي المعلومات المغلوطة اللي بعدها لهلأ عم تدرس بالجامعات، وطرح سوء التربية العائلية كمسبب للمثلية، منه بس مؤذي للأشخاص المثليين، بيأذي كمان عائلاتهم وبيعمل شعور بالذنب إنه هن ما عم يعرفوا يربوا أولادهم. قائمة الانحرافات يلي بلشها فون كرافت إبينغ ضل يزيد عليها مع كل نسخة جديدة من الكتاب، وهي القائمة تغيرت مع الوقت واستبدلوا كلمة انحرافات ببارافيليا. البارافيليا معناتها الحرفي، هو الحب المختلف أو الحب الغير نمطي، ترجمت بالعربي الخطل الجنسي أو الشذوذ الجنسي. سوريا بتعتمد بتشخيص الأمراض على دليل المنظمة الأمريكية لطب النفس DSM، وعلى دليل منظمة الصحة العالمية ICD، وهي هي المراجع اللي بتدرس بالجامعات. سنة 1973 المنظمة الأمريكية لطب النفس رجعوا راجعوا خصائص الاضطرابات النفسية وشافوا إنه كلها بتعمل محنة ذاتية أو اعتلال بالوظيفة الاجتماعية، بس المثلية الجنسية ما بتعمل لا محنة ذاتية ولا اعتلال بالوظيفة الاجتماعية. وإذا كانت المثلية عم تعمل ضائقة للمثليين، فهذا بيجي من رفض المجتمع والتمييز الاجتماعي والقانوني.
فإذا المثلية الجنسية منا مرض وانشالت من قائمة البارافيليا. بس نحط وقتها شرط بيقول إنه المثلية الجنسية إذا سببت محنة بتصير مرض نفسي، وهذا طبعاً التغى، والسبب إنه بما إنه المرض النفسي موصوم اجتماعياً صار فعلياً التشخيص بحد ذاته بيخلق محنة يلي هي المرض. واليوم المثلية الجنسية انشالت من قائمة البارافيليا ومنا موجودة بولا مطرح، لا بالاي سي دي ولا بالدي اس ام، بس بجامعة حمص بالطب النفسي بعدهم عم بيدرسوا نسخة قديمة من الاي سي دي، وبالجامعات بسوريا بعد المثلية ضمن قائمة الانحرافات. بجامعة حمص بالطب النفسي ضمن الاضطرابات الجنسية حاطين جنسية المثلية. جنسية مصبور شو معك جنسيات؟ جنسية مثلية وجنسية سورية. كمان بجامعة حلب الهوموسيكشواليتي جنوسة غلط باللاذقية، كمان ضمن الانحرافات الجنسية في الجنوسة. جامعة الشام الخاصة بالجنسية المثلية سحاق لواطة. جامعة دمشق كمان في المثلية. دخل دليل منظمة الصحة العالمية مفهوم الرضائية على جميع تصنيفات البارافيليا أو الخطل الجنسي. الرضائية يعني إنه ما في أي فعل جنسي هو اضطراب طالما بحقق شرطين: كل الأفراد المشاركين فيه بالغين وموافقين، وكل فعل ما بحقق هي الرضائية هو اغتصاب، يعني ممارسة الجنس مع الأطفال والحيوانات هي اغتصاب. بس مثلا باللاذقية بالطب الشرعي لساتها هي التصنيفات اسمها انحرافات وما في أي وجود لمفهوم الرضائية. مشكلة إنه في معلومات عم تدرس بالجامعة ما إلها أي أساس ولا علمي ولا قديم ولا شيء. تقسم اللواطة إلى اللواطة الحادة واللواطة المزمنة. اللواطة الحادة وهي اقتراف الجريمة لمرة واحدة أو عدة مرات متقاربة 5 أو 6 مرات. بمحاضرة تانية الجماع الشرجي لمرة واحدة أو القليل العدد. اللواطة المزمنة وهي لواطة متكررة وتم الاعتياد عليها. أنا ما بدي بجامعة حمص بالطب الشرعي عم تدرس المثلية على إنها اعتداء جنسي شاذ. ما في شيء اسمه اعتداء جنسي شاذ واعتداء جنسي طبيعي. الاعتداء الجنسي هو اغتصاب وجريمة. بالرغم إنه انشالت كل التصنيفات المرضية للمثلية بشكل كامل، بس لهلا في بعض التصنيفات يلي عم تأكد على الوصمة الاجتماعية للعابرات والعابرين واللاجنسيات واللاجنسيين. وحتى لما عم بيصير خطوات صغيرة بالدي اس ام لتغيير هي الوصمة عم بيتم تجاهلها تماما بجامعاتنا. يعني مثلا الدي اس ام 5 بنص صراحة إنه اللاجنسية هي منا اضطراب ضعف الرغبة الجنسية، بس لليوم بجامعاتنا عم بيتدرس اضطراب ضعف الرغبة الجنسية بدون استثناء اللاجنسية. ما في أي سبب تضل جامعاتنا لليوم عم تدرس مصطلحات جاية من سنة 1887 كحقيقة ثابتة. مو مقبول يجوا اليوم دكاترة الجامعات يدرسوا اضطراب التوجه الجنسي يلي انشال من 40 سنة. هذا مو طب وهذا مو علم، هذا قمع لفئة مهمشة وسبب مباشر للعنف يلي عم تواجهه هاي الفئة لليوم بالمجتمع.